هذا الدين لا بد أن نعطيه وقتا. احنا عندنا أموال وأولاد، هل نعامل الدين كما نعامل أموالنا وأولادنا؟ لا يمكن أن يقوم الدين إلا إذا جعلنا الدين مثل المال والأولاد أو رفعنا الدين. والإنسان ركب من نقص، وخلق الإنسان ضعيفا، وجعل أعمارنا قليلا، فرحمة منا ولطفا بنا جعل باب التوبة مفتوح، ومن نام يسامح، ومن نسي يسامح، ومن اضطر يسامح، وأعطانا مواسم للخير نعوض فيها قلة أعمالنا، ونعوض فيها تسلط يعني الشيطان. الآن نحن الآن في خير. الذي يحزن ويبكي أهل القبور، أحدهم يتمنى يرجع ليقول لا إله إلا الله. أهل القبور الآن يتمنى واحد يرجع ليصلي ركعتين، يتمنى أهل القبور يرجع واحد ليقول رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، لأنهم شاهدوا الحقيقة وكفت أيديهم عن العمل. أهل القبور شاهدوا الحقيقة لكن ما يقدر يعمل، خلاص أيديه كفت، مفتوح له نافذة إلى عمله. القبر إما حفرة من حفر النار أو روضة من رياض الجنة. أما نحن الآن لا زلنا في الدنيا، فنجتهد. أول شيء نتوب من الذنوب، والتوبة معروفة. ثاني شيء ندعو لمن لهم حقوق علينا، عشان يوم القيامة إذا جاء يطالبك فإذا هو أنت دعوت له دعاء كثير رصيد يأخذ منه حقه ولا يأخذ من حسناتك. ثالث شيء نجتهد في الدعاء، نجتهد ونجتهد في الأدعية الجامعة، ونسأل الله بأسمائه التي نريد ذلك منها. يا رحيم ارحمنا، يا تواب تب علينا، يا كريم كرمنا، يا معلم داود علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا، يا رحمن ارحمنا. فكل شيء نريده نسأل الله بتلك الصفة. هذا من آداب الدعاء.